ونظروا إلي بنظرة كأنني أنزل من السماء إلى الأرض. هاي السلام عليكم، صباح الخير، كيف حالكم؟ إن شاء الله كل شيء تمام. كما تعرفون تعرفت باللغات وثقافة عربية منذ فترة غير كثيرة، فطبعا تعجبني ثقافة عربية كثيرا، وأيضا هو السبب لماذا أدرس اللغة العربية لمدة طويلة. فلذلك اليوم في هذا الفيديو أريد أن أذكر 5 أشياء تعجبني أكثر في ثقافة عربية. يلا لنرى ما هي. رقم 1 هو الكرم. معظم من العرب الذين قابلتهم هم كرماء جدا. لأحكي لكم قصة. عندما كنت في عمان في عام 2015 كنت أسكن في سكن الطلاب في ولاية نزوة، والمكان الذي كنت أسكن فيه هو بين الصحراء، وكانت لا توجد وسائل المرور العامة مثل باص أو تاكسي، فطبعا لدينا باص من كلية ينقلنا إلى هايبر ماركت لولو كل يوم الجمعة، ولكن أحيانا نريد أن نذهب إلى أماكن أخرى. وماذا كنت أفعل؟ كنت أقف برصيف الطريق وأنتظر إذا كانت هناك سيارة تمر بي، سأطلب منهم المساعدة. فطبعا معظم من الوقت تتوقف السيارة لمساعدتي ولنقلي إلى المكان الذي أريده، فإذا كان لديهم وقت سينتظرني لنقلي إلى سكن طلاب مرة ثانية. فبعضهم رفضوني لأنهم فقط بسبب أنهم لا يمرون بنفس الطريقة التي أريده. فحصل نفس الشيء عندما كنت في مصر في عام 2010. فلدي كثيرا من الأصدقاء العرب هم يحبون دعوتي إلى الطعام إلى وجبات في مطاعم، فمعظم من الوقت هم يدفعون. الرقم الثاني هو حسن الضيافة. وجدت أن العرب يحبون الضيوف كثيرا. لأحكي لكم قصة أخرى. في عام 2017 قمت برحلة لوحدي إلى 6 دول أوروبية، فالبرتغال كانت آخر دولة في الرحلة. كنت أخطط أنني سأسكن في هوتيل في فندق، ولكن في آخر لحظة تذكرت أن لدي زميل تونسي وهو تعرفت عليه في قطر منذ 2 سنين، فهو يقيم في البرتغال. أرسلت له رسالة على فيسبوك لأنني ليس لدي رقمه، فلم أتوقع أنه سيرد علي، ولكن فورا اتصل بي على فيسبوك، سألني ما رقم الرحلة، ما رقم الطائرة، وقت الوصول للطائرة. فطبعا هو جاء إلى المطار لاستقبالني، فهو أيضا نظمني غرفة خالية في بيته، وطبخ لي طعام عربي، وأخذني حول العاصمة لشبون لتقديمي لي عن تاريخها وجمالها. فعندما زرت الكويت في عام 2018 حصلت نفس الاستقبال، نفس المعاملة ونفس الضيافة من زميلي الكويتي. فأحيانا أشعر أنني محظوظة لأنني لدي أصدقاء العرب في كل دولة. الرقم الثالث هو احترام النساء. مع أن أعلم يتكلم كثيرا عن حقوق المرأة في دول عربية، ولكن في رأيي في وجهة نظري وجدت أن دول عربية تحترم النساء جيدا. مثلا إذا دخلت المصعد سيخرج الرجل ليتركني المكان لوحدي. إذا دخلت المترو أم الباص سيترك لي المقعد وهو يقف. فإذا في السوبر ماركت فمعي أشياء قليلة وكنت مستعجلة، ممكن أطلب من الرجل الذي يقف أمامي في الطابور، ممكن أقول له أنا آسفة، لو سمحت ممكن تترك لي أن أذهب لأنني مستعجلة. فعادة هو سيوافق بسرور. أحيانا في دول عربية وجدت أنني محظوظة لأنني مرأة. أما في فيتنام لا أعرف كيف دول أخرى. أما في فيتنام لأن المرأة في فيتنام هي قوية ومستقلة وهي تعمل كرجل، لذلك أحيانا الرجل ينسى أن ما زلنا نساء. العمل في مؤسسات أم شركات مساواة بين الرجال والنساء، مع أننا لدينا واجبات أخرى في البيت مثل كأم أو زوجة في البيت. الرقم الرابع هو العبارة إن شاء الله. أعرف أن العبارة إن شاء الله تسبب الإحراج للأجانب كثيرا، لأنهم
لا يفهمون عن ماذا يقصد القائل، هل هو يوافق أم لا، هل هو سيفعل أم لا، إنه 50-50. أما بالنسبة لي لأنني تعودت بثقافة إن شاء الله في اللغة العربية، لذلك أجدها طريقة جميلة لرفض الشخص بدون إحزانه. مثلا إذا كان هناك شخص دعاني إلى حفلة وحقيقة لا أريد أن أذهب، سأقول له إن شاء الله بدلا من رفضه مباشرة. ففي آخر لحظة سأذكر لهم بعض أسباب بعدم حضوري للحفلة وهو سيشعر بأقل حزن. أحيانا أتمنى إذا كان في اللغة الإنجليزية أم لغة فيتنامية العبارة بنفس المعنى فهي ستسهلني كثيرا في بعض الحالات. ورقم 5 هو تحية مع الناس الغرباء. لاحظت أن العرب يسلمون على الغرباء الذين لا يعرفونه من سابق. مثلا دخلت المترو أم باص أم الغرفة فيها ناس لا تعرفونها من سابق ولكن ستسلم عليكم السلام عليكم كأن لديك علاقات معه من سابق. فهذه طريقة تجعل الجو في المكان أكثر ورودا كأنكم أصدقاء أم أفراد في العائلة. فعندما كنت في مصر تعودت بهذه الثقافة، أسلم على الناس الذين أقابلهم في أي مكان، في سوق، في محلات، في المترو، في الباص، وعادة يردون علي بابتسامة. فعندما أتيت إلى فيتنام فعلت نفس الشيء مع الفيتناميين ونظروا إلي بنظرة كأنني أنزل من السماء إلى الأرض. فهذه هي 5 أشياء تعجبني أكثر في ثقافة عربية. فطبعا هناك أكثر من 5 أشياء تعجبني في ثقافة عربية ولكن حاليا أتذكر فقط 5. ربما في المستقبل سأعود إليكم في فيديو جديد عن 10 أم 15 شيء يعجبني في ثقافة عربية. فإذا كنت تريدني أن أفعل فيديو عن 5 أشياء لا تعجبني في ثقافة عربية فأترك التعليقات في تحت التعريف. فشكرا جزيلا على المشاهدة لأنني أعرف أن لديك كثيرا من الخيارات للفيديو على اليوتيوب ولكن اخترت هذا الفيديو وأشكرك شكرا جزيلا. وإلى اللقاء في فيديوهات أخرى. مع السلامة مع السلامة. Thanks for watching. Don't forget to like, share and subscribe to my channel. Love you.